الحمد لله الذي هدى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه نجوم الهدى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يملك السمع والأبصار لا إله إلا هو موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو إبراهيم في النار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو يونس في بطن حوت حين ناداه قال لا إله إلا هو يوسف في قهر البئر حين ناداه قال لا إله إلا هو الحي لا إله إلا هو اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وحاصلها فوت وآخرها موت. إخواني بدن ضعيف وزاد قليل وبحر عميق والصراط دقيق والميزان عديل والقيامة قريب والحاكم رب جليل. ويقول آدم سفيه الله نفسي نفسي ويقول إبراهيم خليل الله نفسي نفسي ويقول إسماعيل ذبيح الله نفسي نفسي ويقول موسى كليم الله نفسي نفسي ويقول عيسى روح الله نفسي نفسي ويقول رسولنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله أمتي أمتي. ويقول جبار جل جلاله ونواله عبادي عبادي لا خوف عليهم ولا هم يحزنون إنه تعالى جبار كريم ملك بر